القرآن آيات بينات واضحات منزل من عند الله غير مخلوق، ناصع لا عجمة في آياته ولا غموض. سمعه جبريل من ربه فحفظه وفهمه، وبلغه لرسول صادق أمين لا يقرأ ولا يكتب، فكان للمؤمنين منبع الأحكام ومصدر الإلهام. حملوه في صدورهم فأشرقت به الأعمار وصلحت لأجله الأحوال، وكلما تلوا آياته وجلت قلوبهم وسالت مدامعهم واقشعرت جلودهم، وازدادوا به إيمانا وعلما ويقينا، فكانوا بتلك الآيات حجة على من ترك الحق وأنكر الصدق. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم، وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.